مريم حققات حلم الحياة ديالها. مريم وصلت داكشي اللي كانت تحلم به. شنو هو امين هادشي كنت تحلم به؟ واش كنت تحلم تمشي للحمام؟ ها؟ واش كنت تحلم تمشي للصالون تقاد الضفاره ولا تقاد حجبانها؟ واحد هادشي هذا هو اللي كيتكلموا عليه هاد شي ناس، كيتكلموا على هادشي. ولا كيف ما قلت لنا امين راه عندها الختانه ديال ولدها، ولا راه ال permis واقيلا غتشد ال permis امين. ها ومهم كاينه شي حاجة انا غادي نشرح لكم، ولكن هادشي اللي كدير مريم ما محتوى ما والو. علاش؟ حيت شفت نادي انا البارح شنو قالت لها؟ قالت لها انت كتلصقي فيا انا، انت كتلصقي فينا وكتقلبي على المشاهدة وكتقلبي على المتابعة. ناديه واش من نيتك؟ واش ناديه شنو دارت هي؟ انا ما شفت مريم دارت فيديو كتوضح لا عليك انت ولا على امك ولا على المرض ديال امك، ولا ما قالت شي حاجة، ما قالت شي حاجة د العيب، اصلا شي حاجة د العيب ما قالتهاش. نتوما اللي خرجتوا بغيتوا تلصقوا على البلاكه ديال انها اللي هي اللي مرضت الام ديالك، حيت نتوما هادشي درتوه، وانا كشفت لكم البارح الخطة ديالكم علاش درتوا هادشي هذا اللي غادي نعاود نوضح اليوم للمتابع انك بغيت تحرمي خوك من الورث، وان هادشي كامل درتوه كخطه باش انكم تحرموا خوكم، غير انت، راه انت اللي ماشي خوكم، خوك، باش تحرمي خوك من الورث. وجاية كتقول لها انت كتلصقي فينا وكتقلبي على المشاهدة، ولا ما هضرتش فينا المشاهدة ما تطلع عليكش. شكون هذا؟ شكون راك انت؟ انت اللي كدير واحد النهار ديال الروتين كتهبط لك المشاهدة ل 20 K ولا 30 K، كيبقى فيك الحال، كتنوضي لا غد لي كتقول لهم بغيت نوضح انا امي راه مريضه، بغيت نوضح انا راه امي تسبات امي تعايرات. راه بكره تخدا، راه كيف ما قلتي حقي كيخدا القانون، حقي خدا القانون. شنو بغيتي؟ لا علاش يمشيو يركبوا الضفار؟ علاش مريم تقاد حجبانها؟ علاش؟ واش المراة مريضه؟ المراة مشات دارت غير contrôle، ماشي قلت لكم هزوها في خطر، ماشي في الانعاش. هذه واحد. جوج، راه فكروني الاخوان والاخوات كانوا جاو فكروني قالوا لي امين واش عقلتي نهار اللي كانت مريم في الحبس، اللي ذكرها فيه ولا اللي عاود عليها ولا على اي مسلم ولا مسلم ولا اي واحد، قالوا واش عقلتي؟ قالوا لي هي في الحبس وحده كتعرس، ما عرستيش انا ديال وهي في الحبس. ها والواحد دابا ملي تيكون في الحبس كنحترموه، بحال ملي كتكون حداك شي جنازه كتبغي دير العرس كتقول لا السيدة الله مات كذا، احترموا ندوزو هذا النهار بعدا ولا يومين بعدا على الاقل، ومن بعد ماشي مشكل. كذلك ملي كيكون عندك شي انسان من عائلتك، هذيك راه من عائلتك، هذيك راه من عائلتك، راه مرت خوك انا داك، ها نحترمها ونخليها تخرج هي، وديك الساعة ان شاء الله يكون خير. ما احترمتوهاش، غنجي دابا نقول لها هكذا وطبلتو لها في افراغ، هي غتخرج من الدار جريتو عليها من الدار وكطبلو كتغني، وغتجي دابا تقول لها شي واحد دابا يقول لها علاش غتديري الضفار ولا ديري الشفران ولا ها كيفاش؟ كيف ما قلت لكم غنتكلم على المسالة ديال الورث، انك حرمتيه من الورث، وان هذه فتنة بغيتي ديري ليه انت والقنوات اللي معاك باش انه ما يورثش، وباش انك انت تاخذي داكشي اللي بغيتي من الام ديالك. وهذا الشيء انا نعطي لك انا بحجة والدليل باللسان ديالك انت. كيف ما ايضا بغيتو ديروا الفتنة، كيف ما بغيتو ديروا الفتنة بين حميد ومريم مع الام ديالك، كيف ما كذلك القنوات اللي معاك يبغيو يديروا الفتنة بين حميد ومريم. ملي سمعوهم انهم راه غتخرج تسافر، بغات تسافر هي والزوج ديالها وحميد، بغاو يسافروا، بغاو يبدلوا الجو كذا الى اخره، بغاو يديروا لهم فتنة. جاو كيقولوا لي حميد راه انت كتبان مع مرتك في القناة، خصك انت تاخذ حقك معاها مناصفه، يعني تقسموا داك الشيء بالنص، راك انت كتبان معاها وانت كذا. علاش؟ حيت حنا قلنا لكم راه يامنه مسكينه كتبان مع بنتها في القناة وخدامه معاها في 4 القنوات ولا مع 5 القنوات، خصها تاخذ حقها. انتو دابا زعما حميد راه وانا نقول لكم شي ملي كتكون الراجل والمراة تيكون واحد، تيكون واحد. حنا داك النهار شفنا نادي عطات للزوج ديالها 3000 درهم وقلنا ليه قليله، اش قلنا ولا لا؟ قلنا قليله خصها تعطيك شهر، هذاك راجلها منا ليه، باش فهمتوني؟ هضره غير معنا. منين كنتكلموا على حميد ومريم راهم واحد، وحميد تايق في مريم تقول لها سيري قضيتي الغرض، انت تولي الامر ديالنا، انت تولي المسؤولية. هاك فهموا كيفاش معنويا، فهموني، انت تولي المسؤولية. علاش؟ حيت انت مراة قاده، حيت حميد كون كان بوحدو كنتو تاكلوه، هو دابا مع مريم وما خليتوش ليه، مع مريم وما سلمش منكم ومن شركم. فما بالك هذاك السيد مثلا كون كان بوحدو ولا معاه واحد المراة مسكينه دريويشه ما كتقدر تهضر، ما تقدر توضح ما حتى حاجة، فرسوهم. كراهم التراسه عندكم دابا في الدار، يسيقوا لكم ويجفوا لكم وينكسوا لكم الكوريك، وراهم زوينين ديك الساعة، ويصوروا معكم في 5 القنوات، وراه خدامين معكم، خدامين على كرشكم. ما كتاكل فابور، تشرب فابور، تاكل العدس فابور، تدلح فابور، ولا راه بغيتي تبان معانا، حرك وجهك معانا في قنوات ديال الخدمة ديالكم، وديك الساعة مرحبا. المهم اخواني اخواتي، فيديو عامر بزاف باش ما ننساش نسلم عليكم، نقول لكم شكرا بزاف على التفاعل ديالكم، بكل كنبغيكم كاملين بدون استثناء، واحد بواحد، وحده بوحده، بالاسامي ديالكم، بلا ما نطول لكم اكثر في المقدمة. ندوز مباشرة معكم الموضوع. انا كنتكلم معكم وانتم كتفاعلوا معايا من خلال التعاليق ديالكم، ارائكم، استفساراتكم. كذلك ما تبخلوش بخاصيه او ميزة Super Thanks باش الفيديو ديالنا كيتشارك، الصوت ديالنا كيزيد يوصل اللي هو صوت الحق. شكرا بزاف الناس اللي كتدعمنا القناة ديالنا في Super Thanks، شكرا بزاف خالتي رندا على الدعم ديالكم المستمر للقناة في Super Thanks. شكرا ايضا لجميع الاخوان والاخوات اللي كيدعمونا بلايكات، بالتعاليق ديالكم، قليبات، بكل شيء، راكم عزاز وغاليين فوق الراس ديالنا. قبل ما ندخل الموضوع عفاكم، كاين بعض الناس كيتكلموا على مربوحه، عطاتو الحاجة الاماراتية واحد ال cadeau اللي هو كبير، اللي هو عبارة عن فيرمه الزيتون والكرم اللي كتحل عينك فيها ما تسالاش. انا بغيت نوضح حاجة وحده، الله يسهل عليه والله يعاونو ويسهل على كل واحد. غير التوضيح، دابا الناس اللي كتبغي تعاون مثلا مريم ولا كتعاون امي نعيمه ولا كذا، هذا صيفط لها هذه البركة ولا هذا صيفط لها هذه البركة، ولا شي واحد دابا صيفط لشي واحد شي حاجة وكيسعاو وتمويل من جهات خارجية. شوفوا الناس كيفاش كتموت، شوفوا ها، شوفوا الناس، ها هي فيرما تبارك الله، طلق عينيك على حد الشوف. ها الانسان يكون شوية بعقلو وبغي الخير للناس، ربي يبغي لك الخير. فهمتوا الكلام ديالي؟ دابا انا رجعت عادي دابا، ولا كيقولوا عادي وكذا، عندهم نعيمه البدوية لا تمويلات خارجية، لا ناس من الجزائر، لا حول ولا قوة الا بالله. كتبغيو ديروا الفتنة، الله ياخذ الحق. ندوز معكم الموضوع. كيف ما قلت لكم ان مريم حققت حلم الحياة. شنو هو امين حلم الحياة اللي حققته مريم؟ واش ملي مشات للحمام هذا هو الحلم اللي كنت تحلم به؟ واش ملي مشات للصالون ودارت ضفارها ولا قادت حجبانها هذا هو الحلم اللي كنت تحلم به؟ ها حيت هادشي اللي تكلموا على شي قنوات وشادين فيه، راه من الاول البارح هما اللي كيتكلموا، البارح واللي الى يومين هذا باقيين كيتكلموا. الضفار الحجبان اصاوبتي بحال نتوما ما كتصاوبوش، وانتم المخير في شحال من واحد. شوف ما نعممش، ولكن شحال من واحد والله ما كان تيلبس حتى ولا كيهضر على البدوية وبناتها. شحال من وحده والله ما كان عندها شعر تلصقاتو مع البدوية وبناتها. شحال من وحده ما كانتش دير الضفار وكذا دارت صبغاتهم مع البدوية وبناتها. شحال من واحد شي حوايج شفناهم تغييرات كاينين على شي ناس شفناهم. الانسان ما كيحمدش الله، ولا ما كيحمدش الله ربي كيقال عليه. المهم ما عليناش. مريم سمعتوها راه غدير ال permis، تبرمجتو كيقول دابا بنادم وقيله ال permis هذا شدات ال permis، وقيله شدات ال permis، ال permis ان شاء الله غتاخذ، والطوموبيل غتشريها حتى هي غدوز ال permis. فهمتي؟ الانسان درجات كيدوز ال permis، كيشد ال permis، يشري طوموبيل زوينة double V، فهمتي؟ داكشي étape par étape، درجه بدرجة. ان شاء الله جاي اختنا ديال زياد، ها كيف ما تيقولوا. تفكرت ملي كنا كندوزو هادشي، باقي هادشي باقي كاين، كتكون ديال خصوصا في الاحياء الشعبية ولا في البادية ولا هذا، كتبان لك الهوندا غادا بحال راه غادي كاين عرس هديه، هو راه غير ختانه، كاينه ختانه والكادويات وكذا، وغادي دوك الدقيقيه ولا ديك الطباله والغياطه، وفرحيه لاله وسعديه لاله وختنت وليدي وحيدت اللوم عليا، فرحيه لاله وسعديه لاله وختنت وليدي زياد وحيدت اللوم عليا. هو بغات تحيد اللوم عليها دابا مريم، واش ما تحيدش اللوم عليها تخلي داك الولد هكذاك؟ هو بغيتو دابا حتى انتم راه ودموهم بحال والو يضحك عليه، راه هو عنده كذا، ما تنمرش عليه قال الحباس، ياك تنمر عليه قال الحباس، هو بحال والو تنمر عليه يقول له انت بوجلده، كيف ما كيدير الراجل الاخت سعيدة عمران. انتم اكيد عارفين هادشي هذا، عاقلين راه باقي تيقول دابا شنو بغيتي ما تحيدش اللوم عليها، خصها تحيد اللوم عليها ونشوفوها فرحانة ونشوفوها بخير، وفي المحتوى ديالها غادا زوين. والله العظيم الا عجبني المحتوى، ماشي غير انا، بزاف الناس غادا في المحتوى ديالها زوين، ما مسوقه حتى شي واحد، والطاقة الايجابية، ها هي مغديه برا، ها هي معشيه هنا، ها هي جالسة في ماكدو، ها هي في la piscine، والناس كطرطق. شي وحدين باغيين يطرطقوا، وقنوات معانا دي معاها، وبقى فيهم الحال من شافوا مريم كدير هذا المحتوى والامور ديالها مزيان وداكشي غادي بخير، وبقى فيهم الحال تيقول لها وصافي شو تيبينا وانت غير البكا وانت غير الشكا. راه غيحشموا يقول لها وشوفي مريم راه بدلت المحتوى، ولات كدير المحتوى ديالها زوين، وهي كدير فلوغات وكتمشي تسارى وكتعيش هي وليداتها وعايشة الحياة السعيدة ورزقها كيبان عليها. غير مرقوا، حيت عرفونا غنقول لهم شنو عجبكم المحتوى ديال مريم؟ ها واش شتي دابا واش بدلات المحتوى ولا ما بدلاتوش؟ ها غير حشموا هما منا وصافي. اما راه قالوها بطريقة غير مباشرة، راه قالوها نيشان. واللي جاية ناديه كتقول لها كتلصقي فيا بحال رحم الراس. واش من نيتك ناديه؟ دابا انت غتقولي لمريم كتلصقي فينا في مواضيع ديالنا بحال لحم الراس. علاش شكون اللي خدام بمواضيع ديالها هي؟ ماشي انت. شكون اللي باغي يخرجهم من البلاد، من دارهم ومن دار باه، الولد يخرجهم من دار مو ودار باه بافراغ؟ ماشي انت. ها انت شو خدامه بالموضوع؟ شكون اللي كيخرج مو تبكي وتشكي وكذا ولدي وكذا؟ ماشي انت. شكون اللي قال الام ديالها بغى يقتلها حميد كاع، دابا انت مرتو بغى يقتلها كاع، ماشي وخدامه بالموضوع، ماشي انت. شكون اللي طاحت لها المشاهدة وكيجبد مريم وهذا باش تطلع المشاهدة؟ ماشي انت. دابا مريم وهي ولات كتلصق فيك. والله العظيم الا كنسمع هذه اللقطة وكنضحك، وحتى المتابع لا معانا ولا معاكم غيسمع هادشي هذا غيضحك. وانت المشاهدة بح بح بح. واش مريم كتجيب 20 K؟ مريم كتجيب 10 K؟ وراه مع كتحط فيديو كتجيب تبارك الله 14 K، 10 K، 20 K، مع كتحط كضرب 3 سوايع 4 سوايع تبارك كتلقى فين ما شاء الله. كتقارني راسك انت معاها واللي هي بوحدها. تنقول لك هي بوحدها دايرة محتوى، هي بوحدها، هي وراجلها كاع كيبان معاها ولا ما كيبانش كاع. بعض المرات هي بوحدها قاده وكدير فيديو ديالو كتخرج راسها مسلكه راسها جايبه روحها. وانت قلت لك معاك اسره، انت معاك فيلم بالمخرج ديالو، بالممثلين ديالو، ب les cascades ديالو، بكل شيء، والمشاهدة عندك والو. علاش؟ لانه داك الشيء ما خارجش من القلب، لانه كاين عندك واحد الحقد، واحد الحسد، واحد البغض من اتجاه مريم واتجاه خوك حميد. ربي راه ما غيسهلش عليك الا كان هذا الحقد في قلبك، ربي ما غيسهلش عليك. راه طرتي نزلتي ديري اللي بغيتي، راه تنقولها لك، راه المشاهدة طلع لك شهر من بعد غتهبط لك اسفل السافلين. علاش؟ حيت القلب ديالك ما صافيش، حيت متبع ولد امو في الخطط ديالو، في المخططات ديالو. كتقول لك انا مريم لاصقه، واش مريم لاصقه؟ فين لاصقه فيك؟ مريم خرجت توضح. ملي غتقول انت انا نسمع شي واحد يقول لي وانت بغيت تقتل فلان، غنخرج نقول لهم لا هادشي ما كاينش، ولا لا يحط عندنا شي باطل. هي انت ما خرجتي تقول لها وانت بغيت تقتلي امي، بغيت تصيفط عليا امي، لا انت ولا القنوات اللي معاك. وهذا ماشي باطل، ماشي طيح الباطل، هذا ماشي التغرق، هذا ماشي الغرق. السيدة خرجت قالت لكم داكشي اللي قال لكم الطبيب، ما قالت لكم شي حاجة جديدة. قالت وقيلا هي قبل الطبيب، هي قبل الطبيب قالت لكم، قالت لكم داكشي اللي قال لكم كاع الطبيب. قالت لكم السيدة راه كبيرة ومرا عيانه، اذا انت كبرتي هي ماشي تلصقوا فيا وتسبيو فيا انا. ولا غدني فعلا ملي خرجتي من عند الطبيب قال لك الطبيب راه الام ديالك راه الانسان تيكبر وكذا وهذا راه تعيا، وانت بفمك قلتي والقنوات بفمهم اللي معاك قالوا هذا الكلام هذا. المراة كتكبر، الانسان كيعيا، عادي هادشي غنشوفوه. ما غدافعش على راسها، ما خسرت هضره، ما طيحت كلام والو. وغادا مسالي ما مسوقاش لك، هي كانت سايرة كتوجد لشغالاتها والمناسبات اللي عندها والافراح اللي عندها، ما مسوقاش. كتوجد، هي باغا تسافر، هي باغا انا نعيق دابا. سمعت انا قالت ناديه راه بغيت نسافر وبغيت ندي متفوج. سمعتي؟ واش شي تيقول لك راه انسان خصو الا دار شي محتوى يدير محتوى زوين بحال مريم، باش دابا هي كتعطيك قدوة انك سافر، يدي امك تسافر، فاجي انت ووليداتك عائلتك، يلاه يتحرك يتحرك مزيان. قال لكم في ذلك فليتنافس المتنافسون. مزيان نشوفوا هذه المنافسة بحال هكذاك، منافسه زوينة ولكن تكون منافسه شريفه بطبيعة الحال، ماشي بطيوح الباطل، ماشي بطيوح الباطل. راك بغيتي تصفيها لينا المنى، بغيتي تساليها من المنى، وحنا غنحرموك من الورث، ما غتسالي والو. كيف ما قلت لكم المقطع هو كاين، وبغيتكم تبارطاجيو ال maximum ان المقطع هذا خصو يوصل للجميع. الله يرحم باكم، سمعوا وقول لي واش عنده شي تفسير اخر من غير التفسير. وصلت بهذه الدرجة انك تحرمي خوك من الورث وكتقول لهم انا متاكدة وعارفه اش كنقول، موثقة متاكدة وموثقه. شنو هي موثقة؟ موثقة هي كتكون داكشي légalisé كذا مقاد، هذه موثقة. وسمعوا شنو كتقول. متتبعين بغاو يورثوها وهي حيه، من شافوا المراة مازال ربي مطول لها في العمر بغاو يقتلوها باش يورثوا فيها. على باطل الله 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 الله، على باطل الله. بغاو يورثوا في المراة حيه، ومن شافوها ما باقا عايشه مطولة في العمر بغاو يقتلوها. هذا راه اتهام خطير هذا اخواني اخواتي، هذا اتهام خطير، هذا اتهام خطير كتوجهوا لا لمريم ولا لحميد، بغاو يقتلوها. راه مريم خصها تهز هاد المقطع هذا وتقول لهم انا شنو درت لها، هاد السيدة كتهمني. هذا توجهك به في القضاء، لا انت ولا القنوات اللي كيوريك المخططات هادشي باش ديريها، هادشي غيتضرب لك في الزيرو. وينقلب السحر، ينقلب السحر على الساحر. تمشي تقول لهم هاد السيدة كتهمني انا بغيت نقتل امها، باش جيب لي الدليل باش انا بغيت نقتل امها، جيب لي باش. ياك مشيت عند الطبيب، جيب لي واحد ال rapport عند الطبيب تقول لهم انا هي السبب في هذا الشيء هذا. يلا هذا اتهام خطير. ها partage partagez partagez، وصلوا صوتنا، ما تسكتوش، وصلوا صوتنا، كمل كمل. وراه لا مكتب لها الله العمر طويل راه غيكتب، ولا كان قصير راه غيكتب. وراه واخا ما تديوش، ما تديو لا هي حيه ولا هي ميته. ما غديو لا هي حيه ولا هي ميته، ما غديوش قد. اسمع اسمع، ما غتديوش باش تنقيو سنيكم. سمعتيها؟ سمعت الصوت ديالها تسمع. وراه ملي كنقول لكم الكلمة موثقة منها وتايقه منها وعارفه راسي اش كنقول. نقول لكم الكلمة راني موثقة منها وتايقه منها وموثقه، ماشي موثقة، موثقة légalisée، فهمتي؟ داكشي عند العدول ولا هذا ولا مقاطعه، داكشي زوين، فهمتي؟ امور طيبة، والطيب الا بقات لك شي حاجة تاخذها. المهم انت راه مهم، لا انت ولا كلشي، راه كلكم في خطر. ردوا بالكم، شوفوا امكم شنو كتسني، شوفوا امكم شنو. انا كنوضح، انا ما كنتهم حد ما والو، ولكن هذا توضيح وما تقبلوه ما تقبلوش شغلكم هذاك. شوفوا امكم عندكم تسني شي حاجة، عندكم كذا. مراة كبيرة مسكينه، راه كيف ما قلت لكم الدري كبير، يعني الدري صغير والانسان اللي كيكون كبير راه بحال بحال. الدري صغير تضحك عليه بكوجاك، عطية حلوة ودي ليه 200 درهم، عطية حلوة قول ليه راه ديك الورقة هذيك، ها ورقة هذيك غنقطع هذيك غير ورقة. وراه الكبير تا هو ملي تيكون كبير بحال هكذا، واش فهمتوني؟ العقل ديالو بحال بحال. وهي غتقول لها امي انا خلصت عليك ال clinique، امي انا خلصت عليك 1500 درهم تحاليل، راه ال total شي 3000 درهم. امي 3000 درهم راه امك تجيبها غير في فيديو واحد معاك، في 5 القنوات كتبان معاك، كتجيب في النهار واحد 5000 درهم في النهار كاع، هادي ما جابتش مقتول ذاك النهار عيان، 5000 درهم تعطيها ليها. وهي غتقول بنتي مسكينه خسرات عليا. وراه بنتي كتقول قدام خوتها، كتقول انا اللي كنصرف على امي، انا اللي كندير لامي الطبيب، انا اللي كندير لامي، انا اللي كندير لامي. فنكتب ليها، انا نكتب ليها، انا بنتي نكتب ليها، نكتب ليها. كمل كمل. راكم غير كتحلبوا فيه مقعور، ما عندكم ما تديو بصفة نهائية. ناديه غتجيب لكم التمام. ناديه اللي واقفة لكم في حلاقيكم، ناديه اللي واقفة لكم في ورتكم وفي حقكم، في حلاقيكم، في حقكم ولا في حلاقيكم، في حقكم، وما غتاخذ حتى شي حاجة، كونوا متاكد. وناديه اللي مرضاكم، وناديه اللي مسطياكم، وناديه اللي مهتراكم، ولاصق لها في شحال لها، شحال لا، شحال لا، ساخينش بيها وما ساخينش بالخدمة بيهم. هي غتمرضكم وغتهبلكم وغتجمع لكم التالي والتالي ومريم حمقاتكم غير بالحمام، ومريم مشات غير الحمام حمقاتكم، ومريم مشات دارت غير حرقوس صاحبي، حرقوس صالون، هبلاتكم هبلاتكم. مريم بغات دوز غير permis غتسطاو، مريم بغات تختن ولا انتم راه انتم اللي كتهبلوا، راه انتم اللي هادشي اللي كديروا والله العظيم. الا شوف مريم تكيسي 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 شوية، ولكن عجبتيني فيها والله العظيم. سافري انت وراجلك، عيشي انت ووليداتك، عيشي انت وعائلتك، استغلي الوقت ال maximum، عيشي حياتك. راك فاقصه شي وحدين راه كيطرطقوا. قراي المعوذات، قراي القران على راسك، قراي آية الكرسي. ردوا بالكم مزيان، راه الحسد والغيرة اخواني اخواتي كيوصل شي امور صعيبة. ها انتم شوفوا فين وصلوا، انهم كيتهموا مريم وحميد بغاو يقتلوا يامنه. ها ماشي اتهام هذا خطير، هذه الخطة اللي كانت كيديروها باش انهم الام تقول فعلا هادو بغاو يقتلوني، غنجي نحيد لهم الورث الحرام كذا. هذه هي الخطة اللي كانوا كيناجوها. فهمتوا علاش دابا درت بروباغندا clinique غادي ليه 20000 واحد داخل كذا وكذا، ما كاين والو عادي. المراة دارت contrôle ديالها، تبعوا لها دواها، تهلاو فيها، هادشي اللي كان خصو يدير. لا راك تبعات هادي وحبسات. والانسان تيحبس حاجة اللي خايبة، ماشي التحليله ولا ريجيم ولا متابعه مع الطبيب تبع، لا. فهمتوا؟ اذا علاش حبستي لها ملي كانت كذا وحبس؟ علاش حبستي لها؟ هي كانت.